بسم الله يا ربي. السلام عليكم. السلام عليكم زبائننا الكرام. هذا وش شعلت النار بيناتهم، هذا الزوج على بالك واحد فيهم يضر الاخر. شو راهي النار شاعلة بيناتهم، هذو لازم يتنحاو من. السلام عليكم زبائننا الكرام. كولوا هاي تاكل السلعة، ربي يبارك. مرحبا بكم زبائننا الكرام، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. live مباشرة من مزرعة ولد حدة، أضاحي العيد، ربي يبارك. يوم الجمعة يوم مشمس وجميل، الله يبارك الله يبارك. قالوا والله من معروضين، ها ما مش معروضين، ياكلوا بلا عرضة هذو، والله ياكلوا بلا حساب. كاش اللي يحضر معاهم، انا حطينا لهم الاكل، ربي يبارك. اسكتوا اسكتوا. هذا ثاني يكون حطيت لهم شو ولا هاي السلعة منا رقيقة. رفيا أصيل، أهلا بك، ما شاء الله عليكم زبائننا الكرام. عبود شوية برك، ايه قدم لهم للنص القضية. ها خلاص ما تتعمرش، ما تعمرش باه ما يسيحوهاش، يخلصوا ونزيدوهم. هاك شوف سيحوا في الماكلة، يسيحوا في العلف، ملعقون وش ايه. ها الشبعة، الشبعة مش مليحة عليهم. عبود هل تسمعني؟ السلعة الخشينة ربي يبارك هاي هنا، السلعة الرقيقة هاي هنا. الزبائن الكرام كي نجيبو لكم سلعة نجيبو لكم سلعة، ماش المصوفة هذيك تاع البيض وبوقطب، هذه السلعة الحضنية. دومونديتو الأخرى نجيبو لكم الأخرى، ما عندناش مشكل. حنا نخمو في الزبائن باه يدو يذبحوا وياكلوا. هاو الأراس هذا ربي يبارك، ها بالربح على مولا. هالو السلام ورحمة الله. نعم يا حبيبي، ولد حدة، ايه مرحبا بك. عندنا من 11 11 ونص ل 19 ونص 20. هاو لاباس مقرانين وباهيين. الله ما على بالي، ما وزناش يا حبيبي. ارواح اخوي وشوف عينك. السلام ورحمة الله، مرحبا بكم، اهلا، ايش راكم لاباس؟ الو هاني معاك اخويا، ما على باليش الاخ كريم، ما وزناش. ما كاش على ربي، ان شاء الله ربي يوفق خويا زين. شكرا. هذه سلعة منا الخشينة، ربي يبارك. واش توأمة، واش راكم؟ لاباس بخير، ربي يحفظكم ان شاء الله. مرحبا بك. الزبائن قلنا عندنا من 11 ونص حتى 19 ونص 20. مرحبا بكم، رانا متواجدين في الحشيشية، اللي يجي مرحبا به. يلا نديمارو نشوفوا مع الزبائن. السلام عليكم.